اخلطي بذور الكتان مع النشا، ستبدين أصغر من عمرك الحقيقي ب20 سنة. خلطة بوتوكس طبيعي فتاكة وقاهرة لتجهز البشرة، تجعل وجهك مشدود وصافي. جربي الوصفات الطبيعية واعتمديها في روتينك اليومي. والعناية بالبشرة، دومي عليها ولا تستسلمي، ستجعل وجهك يلمع كاللؤلؤ وصافي كالزجاج. الكل سيسألك عن السر، لكن قبل ذلك عزيزتي، فضلا وليس أمرا، إذا أتيت لقناتي لأول مرة أتمنى أن تشتركي وتفعلي زر الجرس وتضغطي على كلمة الكل ليصلك جديدي فور نزوله من وصفاتي الناجحة والرائعة. أهلا وسهلا، هيا بنا لأريك كيفية صنع هذه الخلطة وهذا المزيج الرائع بين بذور الكتان والنشا الذي سيجعل وجهك مثل البدر المنير. المكون الأول هو بذور الكتان، زريعة الكتان، بذر الكتان، معروف في كل الدول العربية في جميع أنحاء العالم. هل تعلمين أن بذور الكتان غنية بمضادات الأكسدة والأوميغا 3 والأحماض الدهنية والدهون الصحية التي تغذي البشرة جيدا؟ هل تعلمين أنها تمنحك النضارة وتشد منطقة حول الفم والوجه؟ بذور الكتان تعمل على ترطيب البشرة وتوقف ترهل الجلد وتجحد الوجه وتحافظ على بشرتك وتتركها مشدودة إلى الأوقات. أولا، ضعي 3 ملاعق كبيرة من بذور الكتان في إناء وضيفي لها كوب ماء وضعيها تطبخ على نار قليلة حتى تصبح مثل الجل، وقومي بتصفيتها. تابعيني خطوة خطوة. العنصر الثاني هو دقيق النشا، نشاء الذرة، الميزينا، كورن فلاور، ملعقتين كبيرتين، غني عن التعريف، غني عن تعريف فوائد رائعة للبشرة، كيف يعمل على التفتيح وشد الوجه وإزالة كل مشاكل البشرة، خصوصا إذا استعملتيه بهذه الطريقة. أضيفي له ملعقتين كبيرتين من مسحوق الأرز. هذين المكونين من أهم عناصر الجمال والعناية بالبشرة من آلاف السنين. اطبخي النشا مع مسحوق الأرز في إناء، ضيفي له كوب كبير من الماء واطبخيه حتى يتخثر، وسنبدأ في استعماله. هذه تعتبر كخطوة ثانية بالإضافة إلى ذلك الجل الذي حضرناه. مقدار ملعقتين كبيرتين من مسحوق الأرز مع ملعقتين كبيرتين من مسحوق النشا. كريم طبيعي واقتصادي وفوائد للبشرة ممتازة، لن يضرك. ضيفي له الماء واطبخيه على نار قليلة حتى يتماسك ويصبح شكله كريمي. اخلطيه بارد هكذا قبل طبخه. الآن نضعه على النار، تكون ضعيفة نوعا ما. بعد طبخ المكونين يصبح القوام هكذا، نتركه يبرد ونضعه جانبا ونحضر جل بذور الكتان الذي حضرناه قبل قليل. نقوم بتصفيته. نستمر في تصفية جل بذور الكتان بنفس طريقتي. نخلط جل بذور الكتان قليلا. نضع أولا القليل من جل بذور الكتان، كمية احتياجك. ضيفي لها ذلك الخليط الذي حضرناه من النشا ومسحوق الأرز. ضعي مقدار يكفيك لأسبوع، مقدار كريم. اخلطي المكونين جيدا سواء بالملعقة أو بالشوكة أو بالخلاط الكهربائي حتى تحصلي على قوام كريمي. بعد مزج الكريم جيدا مع بعضه البعض تحصلنا على هذا الكريم الرائع الفعال والاقتصادي، مفيد جدا للبشرة، والمكونات مطبوخة لا تؤذي البشرات. يمكن حتى للبشرة الحساسة أنها تستعملها. يوضع في برطمان ويخبأ في الثلاجة لمدة أسبوع، يقفل جيدا لكي لا يتسرب الهواء إليه، واستعمله يوميا. يوضع بهذه الطريقة على البشرة، طبعا لازم تكون نظيفة، مزيل منها المكياج، بلليها بقطنة بماء فاتر أو بفوطة حتى تفتح المسام، وطبقي هذا. ضعيه على كل الوجه حتى على دائرة العينين على الرقبة.
يترك يستريح في البشرة لمدة نصف ساعة يوميا إذا أردت، لأن مكوناته آمنة ومطبوخة وفعالة، وترطب الجلد في نفس الوقت وتمنحه التفتيح المطلوب وتزيل كل البقع. يخبأ الكريم في الثلاجة ويستعمل يوميا. يحبب أن تستعملي هذا الكريم مساء. جربيه ودومي عليه واكتبي لي رأيك في التعليقات. هذا الكريم يزيل ترهل الجلد، يزيل تجعد البشرة، يزيل البقع، حتى اللون الداكن، يوحد لون البشرة، يجعلها تلمع كاللؤلؤ والصافية، وفي نفس الوقت فيها نضارة، فيها حياة تشع بالبريق مثل البدر المنير. إذا عجبكم الفيديو نتمنى تعملوا لي لايك وتفعلوا زر الجرس في القناة، تضغطوا على كلمة الكل لكي يصلكم جديدي فور نزوله، فضلا وليس أمرا. تابعوني على الإنستغرام وصفحتي على الفيسبوك وموقعي الإلكتروني للوصفات الطبيعية المكتوبة. سأترك لكم كل الروابط في صندوق الوصف. أهلا وسهلا، شكرا بزاف وإلى اللقاء.